سلام الله عليكم خياتي في الله، مسيناكم بالخير وبلهنا وبرضا الوالدين. يا رب يا رب يا رب يرضي علينا والدينا ووالديكم. كيف الحال والاحوال؟ مراجعه تاع ولادكم يا درا كيف راكم معاها؟ بالتوفيق لكل الطلاب اللي يجتازوا في ال BEM blanc والعقوبة تاع الباك ثاني، بالتوفيق ليهم ان شاء الله. نتمناو انهم يكون نتائج مرضيه. هذا واش نقولوا، شدوا الاحزمه، ال bac ال BEM راكم قراب. نرحب بالمشتركين جدد القدم، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل les j'aime والكلام الحلو تاعكم. لا يتفرج فيا اول مرة اختي تفضلي اشتركي في القناه، فعلي الجرس ليصلك كل ما هو جديد. روتين تاع اليوم بديته لكم، راكم شفتوا بديتكم بالفول المسلسل اللي راهو كاع في كل البيوت. موراها خياتي رحت غسلت الحوايج، كان الزوج جاب لي هذا الراس تاع الشيفلور، هيا خياتي غسلته درتو في الثلاجة. موراها راكم تشوفوا الفول، درت الحب هذا اللي جانيك شغل كبير درتو وحده في هذا الطبسي، والاخرين والفول هذاك تاع القشور كما يقول لك خليته هكايا. هذه هي، وكم تشوفوا درت كل واحد في sachet وخليتهم في ال congélateur. الزوج طبعا راح في زيارة للعائلة تاعو، وراكم عارفين علاش ما نروحش انا دائما، لانه السومه غالية تاع باش نقدروا نروحوا بين زوج. هذه هي خياتي. رحت للدار لقيتهم دايرين طبيخه، درتها الوالدة نقول لكم روعه، يعني شوفوا بنتها بسم الله ما شاء الله. راكم تشوفوا للاسف الشديد ما وصلتش لها كيف كانت طيب فيها. درت فيها القرنون الجلبانه والفول، يعني جات تشوفوا هي الاكل التقليدي تاع الامهات ما نهربوش منه، يعني ماشي نقولوا العصرنه العصرنه، الماكلة تاع بكري هايلة تجي بنينه يعني وروعه. موراها خياتي كيما راكم تشوفوا هنا راني نوريكم كيف حطيناه، يعني رحت تغديت في دارنا. هذه هي داروه مع شلاضه، جات بسم الله ما شاء الله يعني روعه. موراها لقيت الاخت تاعي الكبيرة يعني دارت الكباب، ودايما شوفوا زهري دايما نقول نتلاقاها تكون دايراتو finalement تجيني عفسه، نخرج من الدار نعاود نولي نلقاها طيباتو. ها هي وراهي درتو لنا للعشاء بسم الله ما شاء الله، عندها يعني ذوق روعة في الكباب. شوفوا جا بسم الله ما شاء الله. هنا كنا تعشينا راكم تشوفوا خياتي مع سليطة ثاني جات روعة يعني بسم الله ما شاء الله. هذه هي خياتي. كاش مرة كي تجي راهي تكون حتشارك في الوصفة نوريها لكم. هذه واحد شوية تاع طبسي تاع غراتا كتبعثتو لنا الجاره، هيا زدنا حنا غير شوية شلاطه وكلينا. هذو بالنسبة للبنات اللي يحبوا يديروا يعني يدوا les recettes. ها هي وراهي اليوم خياتي. هانا في الفطور واش فطرنا، درت لنا الوالدة ثاني بطاطا مقلية وشيفلور وشلاضه. نتمنى خياتي اني نكون في كيفاش يقولوا فتكم ولو بالقليل، وكلات صيفية تقدروا تستفادوا منها. هذه هي، مع السلامة.